هلاو، شلونكم؟ سكالوب دجاج على طريقتي مثل المطاعم وأطيب، يطلع عندكم مستوي وترف، وأنصحكم تسوون كمية كلش هواية لأن راح تحبوه وتعتمدوه. تعالوا نسوي سوية. أول شي صدر دجاج قطعته شرائح ودقيته كل زين بحيث يصير بهذا السمك. وهسه نسوي التتبيلة: لبن وليمون، مجموعة بهارات وبرش قشر ليمون كلش مهم، وصلصة الثوم بالمايونيز، وشوية كاتشب من هلاو يا طيب، نعطي طعم للتتبيلة يخبل. أخلط كل المكونات وأدير على الدجاج ونتركها تتبل أقل شي 3 ساعات. وبعد ما تتبل الدجاج راح أغلفها بالطحين مرة، بعدها بيض ويا شوية حليب سائل، وبعدها البقسم، وأضغطه كل الزين من كل الجوانب وأتركه على صفحة. بعد ما سويت كل الكمية أخليها بالصواني وأخليه يتفرز قبل القلي أقل شي نص ساعة. هسه نبدي بالقلي. بطاوة بيها شوية زيت أخلي قطع السكالوب وأقلبها من الجهتين، أبد ما ياخذ وقت بالسوا، وأكيد تقدرون تسووه بالقلاية الهوائية كلش عادي. قدمت السيزر واستعملت صوص الرانش من هلو، كلش طيب، والمنتجات متوفرة بكل الأسواق. وبهيك أقولكم سهمكم العافية.